À participation. الاشتراك تاع الدولة ب 75% والاشتراك تاع سونلغاز ب 25%. هنا المواطن يخلصوا مليون كل الاشتراك تاع المواطن parce que يوليو مشتركين مع سونلغاز. بارك الله فيكم. والحاجة مشكورة. وجعلنا من الماء كل شيء حي. الحمد لله حييتوا المنطقة. لازم كنا نعاني معاناة كبيرة سنين طويلة، شحال راه عندنا وحنا، واليوم الحمد لله والله الحمد لله يا ربي. ان شاء الله فرحنا بالغاز ونزيدو نفرحوا بالسكنه راهي جاتنا، وان شاء الله نبنوها ونرجعوا نسكنوا يا رب العالمين. ان شاء الله نرجعوا للغاز. الله يحفظكم اجمعين ان شاء الله كيما راكم وربي يخليكم. هذا المشروع كل من ساهم في هذا المشروع. بارك الله فيك.